Okay، اجيت لاشتري كوكا كولا من هذا المحل. الشخص قال انت حرقت قرآن، ما نبيع لك، وانا بدون حماية، شخص اعزل مدني من دون حماية. شخص قال ما نبيع لك، لربما يمكن يتهجم علي، يمكن كل شيء يصير، كل شيء يصير. نعم، okay. ما يصير هيك تحكي، وانا قلت لك عراقي وانا هم مسيحي. ما يهمني، ما يهمني، ما تكون ما يهمني. بس عيب عليك. ما يهمني. عيب عليك. ما يهمني، ما يهمني. انا اجيت اشتري، قال لي ما ابيع لك لانك ايه، لان انت احتقرت الاسلام. انت مالك علاقه. انا مسيحي. انت مالك علاقه. انا مسيحي. مالك علاقه، انت مالك علاقه، مالك علاقه انت. انا لي علاقه. مالك علاقه، انت مالك علاقه، انت مو محامي. عيب عليك تحكي عن رجال هيك. مالك علاقه. انسان شريف وادمي. انا اجيت اشتري كوكا كولا وقال لي ما ابيع لك. يعني انت قد العالم كلها وحتى عندنا اذيتنا. تتاذى ما تتاذى مو مشكلتي، هاي مشكلتك. مثل ما جاي تشوفون، اجيت اشتري كوكا كولا من محل، صاحب المحل مسلم، قال انت حرقت القران، ما نبيع لك.